مساء الخير، بن زرودة رشيدة، حرفية في السلالة والدوم. لا، هذه الحرفة ورثناها على الأب تاعنا، رانا نخدموا فيها أنا والزوج تاعي والأولاد. تقريبا احنا رانا أسرة منتجة، العائلة تاعنا كاملة يتخدم فيها، العائلة عائلة صغيرة والعائلة كبيرة. وهذه هذه العشبة الدوم هي من الطبيعة، عشبة من الطبيعة، إذا نستخرجوها من الطبيعة، نحوها في وقت الخريف، أواخر الخريف، تكون عشبة خضراء، ومن بعد نيبسوها، نجفوها، نديرلها تجفيف، نبداو بها نخدمو. كي نبداو بها مثلا، نعطيني ورقة رابح، ورقة تاع دوم هكذا تكون محطمة يابسة، كي نشمخوها تولي هكذا العشبة طرية، يقدروا نقدروا نخدموا بها، نقدروا نفتحوها نخدموا بها يعني ونخدموا نشمخوها في الماء غالي، ماء يغلي نديروها، نعاودوا نخرجوها. وعندنا ثاني نديروا لها الوان، نديروا لها الالوان. وهذه عشبة تاع الدوم يعني ما فيها ماشي مضرة، لا، المليحة، نخدموا بها القفة، نخدموا بها الطبوقة، كاين أشياء بزاف نخدموا بها، هي مساعدة للبيئة. وهذه الحرفة تاع الدوم حنا نحبوها على خاطش هي تاع جدادنا وتراث تاعنا، نتمنوا هذا التراث ما يزولش. عمي رابح، عمك رابح انت. احنا العشبه هذه سمعنا كما النساء نقولوا هكذا، ما يقدروش يخرجوا يقلعوها من الغابه. الزوج يروح ينحيها. الزوج هو يروح، هو يدي الاولاد ويروح يقلعها، يجيبوها خضراء خضراء كما الحشيش، ومن بعد نشروها على الشمس مدة شهر هكذا، شهر ونص، ومن بعد هي تكون خضراء، تعطينا هذا la couleur هذا. علاش تحبها؟ ومن بعد نليموها، نديروها في كارطون تاع بنان ولا كي يكون عندنا quantité كبيرة باش نخدموا بالعقل، نحطوا في كارطون تاع بنان ونجبدوا بالعقل. في موسم الشتاء نخدموا. نجبدوها. ومن بعد نخدموا، نجبدوا بالعقل ونخدموا، نكونوا منها مظله، اطباق، قفة صغيرة هكذا تاع الاولاد، تاع اللوجه باش يدوها اللي يكون، نخدموا طبوقه هكذا تاع الفطور، نخدموا هكذا ولا سلال ما شاء بالخبز. الله، الله يبارك، هكذا نديروا فيهم كاطو ونخدموا قفوف تاع marché هم قدامك، ما شاء الله، الله يبارك، ونكونوا وعندنا معاه قفف هنا. ثاني، قفة العروس، درنا لها العروس قفف هكذا مثلا. ما ننساوش ويرفدها. ما ننساوش قفة تاع البحر، ما شاء الله، الله يبارك، يعني الواحد كي هي ومظله كما يقولوا هكذايا، مع مظلة يعني ولا البحر. هي ما شاء الله، كما نقولوا ما تكونش هاي ليك. البيئه. اللي تحب دير مظلة على الشمس ومنها خير من يديروا هذوك مظلات، بالك يكونوا يواسوهم تاع الشمس في راسهم، ولا عندنا هذو المظلة تاع الدوم. تاع الطبيعه، تاع الطبيعه، من الطبيعة الى الطبيعة هذه. الحمد لله من يعني الطبيعة إلى جاونا الطبيعة. صور وجانا اقبال على المنتوج تاعنا، يعني نشكروا الرئيس تاع الغرفة تاع الصناعة التقليدية تاع بومرداس وتاع الجزائر، ونشكروا الوزيرة على يعني جات لعندنا، قصرت معانا، شافت الاحتياجات تاعنا، الحمد لله. وراهي السلعة تاعنا مشات لنا، يعني كي جينا لهنايا ما دريناش باللي رايحين يجونا الزوار على القفه، جاو على القفه، جاو على الطبق، وزدنا درنا مبادلات مع جانات الولايات اللي ما عندهمش هكذا كيما حنا، هما يخدموا بالنخيل، حنا نخدموا بالدوم. انا كسبنا خبرات من عندهم، هما داو واش نخدموا حنايا، تعلموا، وحنا جدينا عندهم حاجات اللي ما نعرفوهمش. يعني الحمد لله، même ثاني كاين اجانب جاو شراو علينا، عجبتهم الخدمة انا والزوج تاعي. الله يسلمك، عفوا، يعطيكم الصحة وشكرا. يسلمك.